السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم معايا في قناتي. اليوم فيديو تكملة مشتريات رمضان. بما انه الفيديو الاول لقى استحسان كبير والاواني اللي كنت شريتها كانت عجبتكم بالبزاف، حبيت نكمل لكم باقي المشتريات. كما قلت لكم في الفيديو الاول، قلت لكم انه كاين فاضل لي حوايج مازال ما كملتهمش، بربي ان شاء الله قلت لكم راح نكملهم كما نقولوها نشارككم بهم، يعني المشتريات كامل. Bon، راح نبدا بالاواني الفخاريه. كنت شريت هنايا اواني فخاريه تتمت واش كان عندي من قبل. Bon، انا كانت عندي هاد البرمة كنت شريتها العام اللي فات، هذه دير 230، وعجبوني اللي معاها، حبيت نكمل لهم واش شفت تاني، ومازال في خاطري واحد المقله ان شاء الله يا ربي نلقاها ونكملها تاني معاها. هذه تجيب la griffe تاعهم، صنع جزائري وما شاء الله، كي طيابها كي الشكل تاعها تجي مغايرة على اللي مالفين نطيبوا فيهم حنا دايما. Bon، هذه شريتها العام اللي فات وكملت لها ال marmite تاعها، ولا كيما نقولوا حنا ببوطه تاعها، الله يبارك ثقيلة ما شاء الله. ال marmite تاعها تاني دير 260، هذه شريتها من La Surprise. Voilà، هاي la griffe تاعهم، هذه هي. Bon، كنت شريت هاد la marmite من عندها، من عند La Surprise. زدت طحت في هاد الطاجين، هذا هو محل فقط هنايا في السكوار، يبيع فيهم، هو زيهم بعدا، يعني نفس la matière وثقيل الله يبارك، يدخل الكوشة طيبوا فيه واش يجي على خاطركم. ها la boîte تاعو تاع la boîte تاع الطاجين. شوفوا هما كاتبين صناعة جزائرية، produit هذا راهو جزائري 100%. والحاجة اللي زادت عجبتني تاني انهم كاتبين هنا يمكن غسله يدويا او في غسالة الصحون، ولازمنا نحافظوا عليهم في مكان جاف. Bon، يعني produit مليح، يعني جزائري، l'emballage تاعو الله يبارك ما شاء الله، حاجة مليحة. نتمناو انه تتطور الصناعة الجزائرية، خاطر حنا تاني عندنا حوايج ملاح الله يبارك. رافقت معاهم هادو، رافقت هاد الطواجن الصغيرين هادو، سواء نحطو فيهم حميص ولا تقعد لنا شوية تاع عين ولا شباح ولا l'essentiel، الحاجة نتوما واش حابين تحطوا فيها. هادو كانوا شريتهم، هادو شريتهم 25، وهذه شريتها 20، هذه صغيرة، هذه تاع هريسه تاع مايونيز، une crème، هكا حاجة صغيرة. كنت شريت هادو تاني الغمايق، شريت 6، الوحدة ب8000 من La Surprise، رافقتهم معاهم. لقيت الغمايق تاعهم، يعني للامانة لقيت الغمايق تاعهم وشنو جاوني غاليين، قلت لك تبربي العام الجاي ان شاء الله نجيبهم. الوحدة ب18000، يعني 6 لقيتهم يجيوني. قلت خلي العام الجاي ان شاء الله. وفي خاطري مقلة تاعهم تاني تجي ثقيلة، يعني كون نكملها سما هكا كملت la série تاعي. الحمد لله كش ما نلقى لهم ال série تاع اللبن برك ونكتفي بالشي هذا، يعني ك service تاع طاولة في رمضان. Bon، نزيدو نعاودو نكملو في باقي المشتريات. نرجعوا لهذا البريق، هذا البريق يا البنات يا اخي كيما قلت لكم ودرت الفيديو رجعوا ليه، تلقاوني كيما حطيت الفناجل اللي شريت تاع التاي، الواحد ب18000، تقاموا لي ب106000. وهذا البريق تاني شريته منا من محل في السكوار اللي شريت من عنده بعد الطاجين. هذا البريق وحده جاني حاسبو ب150، 150، اهي جا في l'emballage تاعو هو تاني. Voilà، هاوليكم l'emballage تاعو. جا بزاف les modèles، وانا خيرت هذا على اساس اني شريت فناجل وعندي ال service تاع هذاك اللي كان كتب ربي ان شاء الله حط لكم كلش مع بعضه في سهره من رمضان وتشوفوهم. الله يبارك، جاو ما شاء الله. Bon، هذا البريق شريته وحده ب150,000 وزدت رافقت له هذه. كنت شريتها من قبل على اني امل نلقى البريق ونرافقها له. سامحوني برك. Voilà، هذه تحطي فيها شمعة باه تحطي البريق تاعك من فوق ويبقى سخون، يعني ما يبردش معانا. Bon، هذه فوقانيه تتنحى هكا وتبلاصيها هنا. Voilà، هذه جبتها ب90,000 من La Casa اللي في ال400. هذه ب90,000. لقيت الكعبة الاخرى اللي قعدت له. انا كل لقيت لي مدورة جبت مدورة احسن، ولكن لقيتها خلصت، جبت غير هذه. هذه لقيتها في les pages تاع الفيسبوك 290، صدقوني غير 290. كي لقيتها ب90 ما عطيتش الاخر وجبتها. على bon، فيها هذا البونبون اللي راح تاني كيما الفناجل اللي شريت، كنت رافقت لهم تاني هكا، شريت لهم هكا 6 تاع 25,000، كنتو شفتوهم معايا في الفيديو تاع المشتريات. اذا هذه هي. عندكم هادو تاني تاع الشمع، كنت سخفانه عليهم شحال وانا نقول نشريهم، من الصغيرة للكبيره. تريو هادو يديروا 120,000، تاني شريتهم من محل هنايا في السكوار. السعر تاعهم مليح بزاف البنات. لقيت اللي 160، لقيت 220. هادو non، هادو لقيتهم بهاد السومه 120,000 من محل هنا يبيع les accessoires في السكوار. Bon، رافقت لهم هادو تاني الشمع. هادو الشمع شريتهم من La Casa، نظن 54,000 ولا نسيت ال prix تاعهم، ما كانش في la boîte. راح نحطهم مع هادو دوك تشوفوا معايا. Bon، هام ليكم ويجيو بالطريقة هكا. بربي ان شاء الله نديروهم في الطاولة تاعنا تاع رمضان، نفتتحوا بها ان شاء الله. حاجة فاخره يعني وحاجه تحفة. نكملوا مع المشتريات تاعنا. شوفوا واش جبت لكم معايا ثاني، كما يقولوا جيت وما جيتش بيديا فارغين. Voilà، عندكم هذا الفانوس. شوفوا جابوا واحد الفوانيس، ما نحكي لكمش قد ما نحكي يعني قليل. فوانيس يهبلوا يهبلوا يهبلوا. وشنو هنايا؟ جاوني غاليين شوية والميزانيه لا تسمح حاليا. جبت غير هذا باك الصغير. هذا بالنسبة ليهم راهو صغير البنات، هو كبير ولكن بالنسبة ليهم راهو صغير كيما تشوفوا معايا هنا. شوفوا ما شاء الله، تحفة تحفة تحفة. هذا البنات جبتو لا حول ولا قوة يا ربي، نسيت ال prix تاعو، ولكن سمتو مليحة البنات، 195,000، 230,000 à peu près، هذا هو السعر تاعو. جبتو من عند اللي جبت من عنده تاع الشمع بعد هنايا المحل في السيكوار، ورافقت له هاد الشمعة هذه électrique، يعني ب les piles برك. شوفوا معايا. والحاجة اللي عجبتني انها هكا وحدها تتحرك هكا لدرجة انها تبان لك كانها حقيقية. شوفوا معايا البنات، ان شاء الله يدخل علينا بالخير والبركة. انا نموت على الاجواء هذه في رمضان، نحب دايما نحس الاجواء الرمضانية مع السهرات، مع هاد الديكورات. رايحين ان شاء الله نجوزوا لحظات يعني ما ننساوهاش في شهر رمضان باذن الله تعالى. وكما حكيت لكم من قبل، bon، هاي la série تاع les louches هادو كنت ميتة عليها، لحقتها مع la série هذيك اللي كنت نعتها لكم تاع les épices et tout، اي نفس style البنات، يعني ما شاء الله. يعني هايلة البنات، عجبتني كي les couleurs كي parce que علاه انا الديكور تاعي في la cuisine ان شاء الله اللي راح نعطيه لكم هو جاي هكا ما بين ال blanc، ما بين البونبون، الحطب، فيها حوايج بزاف. Bon، باه نهضروا على السيليكون هذا، انا كيما سمعت هو يقول لك ماهوش vrai vrai silicone. احنا درك تما نستعملوهم غير في الحاجة اللي تكون ما تديش، يعني كيف نقولوا حنا، ما تكونش سخونة بزاف بزاف بزاف، هذيك كيما نقولوا العسل، كيما حاجة اللي تحكم درجه الحرارة بزاف، زيدو يفسدوا معانا. Même كي نخدموا بهم في دقيقتها بعد نزربوا نغسلوهم باه ما يديوناش اللون هذاك وما يتلونوش معانا ويقعدوا لنا جدد دائما. هذه la série جبتها 140، 150 الف من البودروم دقسي. Voilà، ونجيكم هنايا البنات la série تاع اللبن اللي عجبتني بزاف، وشحال وانا حابة نجيب une série هكا تكون مليحة والكيسان تاعهم يكونوا صغار ما يهزوش بزاف، لانه باه تشربي كاس لبن كبير رايحة يعني même تشبعي، c'est bon. Bon، هادو جبتهم 285 الف من محل مقابل محل لالا بايا، ماشي من عند لالا بايا، من المحل اللي مقابله. دوك نفتحها معاكم وتشوفوهم معايا. وعندنا هذه la soupière، شوفوا عندها نفس ال dessin تاع الزجاج تاعها، يعني مزخرف كيما الكيسان تاع اللبن. هنا هذه لقيتها ب150 منها من السيكوار. نجيب الغطا تاعها، عجبتني كي عاد الغطا تاعها transparent، يعني ماكله يعني حتجي باينة وظاهره. إذن كان هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، هو تكملة مشتريات أواني لشهر رمضان المبارك. إن شاء الله يدخل علينا بالخير والبركة يا ربي، وربي يهنينا كامل إن شاء الله. واش راح نقول لكم، نتمنى تزوروني في القناة. الفيديوهات الأخيرة كنت حطيتها على تحضيرات شهر رمضان من مشتريات، وكذلك درت لكم جولة في محل الأواني، درت لكم كذلك مشتريات من اللحوم والدواجن اقتصادية. نتمنى تزوروا القناة، ونشكر كذلك كل وحدة تابعتني وتابعت القناة وشاركت في دعم القناة، باه نجيب لكم ان شاء الله الجديد. تشجيعاتكم نتمناو دائما يكونوا تشجيعاتكم حاضرين معنا. هذا واش نقول لكم، ابقوا على خير، صحة رمضانكم، ونتلاقاو في فيديو اخر باذن الله تعالى اللي راح يكون خاص بغسالة الاواني، راح نشرحوا الطريقة تاع استعمالاتها، وكذلك تحضيرات من ال ménage تاع الدار، من درت la plaque chauffante وامور اخرى. خليكم متابعيني ونلتقي في فيديو اخر. في امان الله.